رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع اخبار الكرة في مصر، ونبداها مع اخبار النادي الاهلي. الا ليقترب من حسم صفقة بديل ديانج من الدوري المغربي، والصراع اوروبي يهدد هذا الاتفاق. كشفت تقارير صحفية مغربية عن تطورات متسارعة في ملف صفقات النادي الاهلي الشتوية، اثبات المرد الاحمر على اعتاب توصل اتفاق نهائي مع ادارة نادي نهضة بركان المغربي للتعاقد مع لاعب الوسط السنغالي المتألق مامادو لامين كامارا خلال فترة الانتقالات الجارية. ووفقا لما أورده موقع البطولة المغربي، فإن المفاوضات بين طرفين شهدت تقدما كبيرا، إذ يعرض الأهلي مبلغ 608 ألف يورو لإقناع النادي المغربي بالتخلي عن خدمات اللاعب وشراء الأشهر الست المتبقية من عقده الذي ينتهي بنهاية الموسم الحالي، وذلك لضمان انضمامه فور تدعيم خط وسط الفريق الأحمر. منافسة شرسة من البريمير ليج والليج 1. ورغم اقتراب الأهلي من الاتفاق المالي، فإن الصفقة تواجه اختبارا صعبا في ظل المنافسة الشرسة التي تلقاها اللاعب السنغالي، إذا كاد الموقع أن كامارا يحظى باهتمام ملموس من عدة أندية في الدوريين الإنجليزي والفرنسي، وهو ما قد يصعب مهمة بطل أفريقيا حال دخول هذه الأندية في مفاوضات رسمية لضم الموهبة السنغالية الشابة. وتسعى إدارة النادي الأهلي برئاسة كابتن الخطيب لسرعة إنهاء التفاصيل القانونية والمالية كافة مع مسؤولي نهضة بركان لقطع الطريق على الأندية الأوروبية الطامحة في خطف اللاعب، في ظل رغبة الجهاز الفني للأهلي في تعزيز مركز وسط الملعب بعناصر قوية قادرة على تقديم الإضافة في الاستحقاقات المحلية والقارية المقبلة. طبيب الأهلي يحسم مصير ياسر إبراهيم أمام يانج أفريكانز. ينتظم اللاعبون الدوليون في المران خلال الساعات المقبلة بعد نهاية بطولة كأس الأمم الأفريقية التي تقيمت في المغرب. وكشف مصدر من داخل الأهلي أن ياسر إبراهيم مدافع الفريق عانى من إجهاد عضلي خلال تواجده ضمن معسكر المنتخب وسيخضع للفحص الطبي. وأكد المصدر أيضا أن المدافع الدولي غاب عن مباراة مصر أمام نيجيريا، ويحسم الفحص الطبي الذي سيخضع له ياسر إبراهيم موقفه من دخول قائمة مباراة يانج أفريكانز في الجولة الثالثة من دور المجموعات لدوري أبطال أفريقيا التي سوف تقام يوم الجمعة القادم الساعة 6 مساء بتوقيت القاهرة على استاد برج العرب. فالنسيا الإسباني يتكتم على مفاوضات إليو ديانج، وصحفي إسباني يكشف مفاجأة. يحيط نادي فالنسيا الإسباني تحركاته في الميركاتو الشتاء الحالي بسرية تامة فيما يتعلق بملف التعاقد مع النجم المالي إليو ديانج لاعب النادي الأهلي الذي برز اسمه بقوة كهدف محتمل للخفافيش بعد تألق اللاعب في بطولة كأس الأمم والذي انتهى عقده بنهاية الموسم الجاري. مصادر صحفية خاصة تحدثت بأن خوسيه مانويل المدير الرياضي لنادي فالنسيا رفض الأخير تأكيدا أو نفي حقيقة المفاوضات، مفضلا الالتزام بسياسة تقدم التي ينتهجها النادي الإسباني، إذ اكتفى بالقول ليس لدينا أي تعليق على تلك الأخبار. وعلى عكس الموقف الرسمي المتحفظ، أكد الصحفي الإسباني فرناندو بيريز في تصريحات خاصة وجود اهتمام حقيقي باللاعب المالي، وقال فيما يتعلق بديانج وفقا لمعلوماتي فهو محل اهتمام ناديين إسبانيين هما فالنسيا وريال أوفيدو بعد مستوى مميز في بطولة كأس الأمم. وفي سياق متصل كشف بيريز أن إدارة فالنسيا لا تضع ديانج خيار وحيد، بل تدرس في الوقت نفسه خيارات أخرى لتدعيم الخط الخلفي، إذ يراقب النادي قلبي الدفاع النيجيريين لتعزيز صفوف الفريق قبل إغلاق باب القيد. رسميا سيراميكا كليوباترا يعلن ضم محمد عبد الله من الأهلي. أعلن نادي سيراميكا كليوباترا عن ضم محمد عبد الله لاعب الأهلي في صفقة تبادلية رحل على إثرها مروان عثمان أوتاكا مهاجم النادي لصفوف الأهلي. وكتب سيراميكا عبر صفحته الرسمية على منصة فيسبوك: سريع مهاري يعزف بيسراه، رحبوا معنا بلاعبنا الجديد محمد عبد الله المنضم إلى صفوفنا من الأهلي. وانضم محمد عبد الله صفوف سيراميكا في صفقة رفقة عمر كمال عبد الواحد حتى نهاية الموسم. انتقل على إثرها مروان عثمان لصفوف الأهلي لمدة 6 شهور على سبيل الإعارة. وأنهى النادي الأهلي بشكل رسمي إجراءات ضم مروان عثمان أوتاكا في فترة الانتقالات الشتوية الجارية، وجاء ضم مروان عثمان بعد موافقة الدنماركي يستورب المدير الفني للأهلي الذي شاهد اللاعب على الطبيعة ومع فريقه سيراميكا، وابلغ الإدارة بضمه لدعم الخط الأمامي. مراكا تصف حمزة عبد الكريم بصلاح الجديد، وموعد إعلان برشلونة عن الصفقة. لا تزال الصحافة الإسبانية تتابع باهتمام تطورات انتقال حمزة عبد الكريم لاعب الأهلي إلى صفوف نادي برشلونة. وقالت مراكا عن حمزة عبد الكريم: اقترب برشلونة من التعاقد مع حمزة عبد الكريم، ووصفت اللاعب بصلاح الجديد خلال فترة الانتقالات الشتوية. وأكدت الصحيفة أن الأهلي توصل إلى اتفاق مع حمزة عبد الكريم يقضي بتمديد عقده لموسم إضافي تمهيدا لإتمام انتقاله لبرشلونة في الفترة المقبلة. موعد الإعلان عن الصفقة. وبحسب التقارير الإسبانية فإنه المنتظر أن يجري الإعلان عن الصفقة في الأسبوع الأخير من شهر يناير الجاري، ليبدأ اللاعب خطوة جديدة في مسيرته الاحترافية داخل أسوار النادي الكتالوني. من جانبه كتب فابريزيو رومانو المتخصص في أخبار الانتقالات عبر حسابه الشخصي على منصة إكس: عادت المفاوضات من جديد بشأن انتقال الموهبة البالغة من العمر 18 عام حمزة عبد الكريم
انتقالهم إلى برشلونة. وأضاف رومانو المشهور: المفاوضات استؤنفت مع الأهلي لإتمام الصفقة بعد توصل اتفاق مع اللاعب قبل أسابيع، والصفقة في طريقها للحسم بعدما كانت توقفت في الساعات الماضية. بيراميدز يسدد 40 مليون جنيه للزمالك ويسقط مديونية ب 15 مليون لضم ناصر ماهر. أكد مسؤول داخل بيراميدز أن النادي سيعلن عن صفقة ناصر ماهر خلال الساعات القليلة القادمة بعد الاتفاق مع اللاعب تم على كافة التفاصيل المالية والتعاقدية الخاصة بالصفقة. نادي بيراميدز سيقوم بدفع مبلغ 40 مليون جنيه كاش بالإضافة مع سداد 10 مليون أخرى بعد 3 شهور والتنازل عن المديونية السابقة في صفقتي عبد الله السعيد وعمر جابر. وتبلغ صفقة انتقال ناصر ماهر إلى بيراميدز 65 مليون جنيه إلى جانب إسقاط 15 مليون جنيه كمستحقات متأخرة في صفقة عبد الله السعيد وعمر جابر. يانج أفريكانز يؤكد جاهزية جميع لاعبيه لمواجهة الأهلي. أكد علي كاموي المسؤول الإعلامي بنادي يانج أفريكانز التنزاني جاهزية لاعبي الفريق بدنيا قبل المواجهة المرتقبة أمام الأهلي يوم الجمعة القادم. وضح كاموي في تصريحات نقلتها صحيفة السوكلا بونجو التنزانية أن الفريق استؤنف اليوم الثلاثاء تحضيراته للمباراة من خلال خوض مرانه الأخير في تنزانيا بهدف الوصول لأفضل حالة بدنية قبل السفر. لا إصابات في يانج أفريكانز أمام الأهلي. وأشار مسؤول يانج أفريكانز إلى عدم وجود أي إصابات في صفوف الفريق، مؤكدا أن جميع اللاعبين يتمتعون بحالة بدنية جيدة، وهو ما يمنح المدير الفني لحرية اختيار القائمة الأنسب لخوض اللقاء المرتقب مع الأهلي في مصر. أضاف أن المنافسة قوية بين اللاعبين لحجز مكان في قائمة السفر، موضحا أن بعثة الفريق ستتوجه صباح غدا إلى مدينة الإسكندرية على أن يتم الاستقرار على القائمة النهائية عقب مران اليوم. هل يتعاقد الزمالك مع لاعبين جدد في ميركاتو يناير بعد صفقات الأهلي؟ تعيش جماهير الزمالك حالة من الترقب والقلق بشأن موقف الفريق من إبرام تعاقدات جديدة في فترة الانتقالات الشتوية في شهر يناير بعد نجاح الغريم التقليدي الأهلي في التعاقد مع العديد من الصفقات الجديدة من أجل الاستعداد لخوض المنافسات المحلية والقارية بعد انتهاء كأس الأمم الأفريقية. وقالت مصادر من داخل الزمالك أن فكرة تدعيم الصفوف بصفقات جديدة مؤجلة تماما في الوقت الحالي بسبب عقوبات إيقاف القيد المفروضة من الاتحاد الدولي كرة القدم على خلفية 9 قضايا متعلقة بمستحقات مالية متأخرة للاعبين وأجهزة فنية سابقة. وأوضح أن إدارة النادي تضع في مقدمة أولوياتها تسوية المستحقات المالية المتأخرة وإنهاء القضايا المعلقة في ظل القيم المالية الكبيرة اللازمة لغلق تلك الملفات ورفع عقوبة إيقاف القيد. وأضاف أن الجهود الحالية تتركز على انتظام صرف مستحقات لاعبي الزمالك، حيث جرى سداد جزء منها مؤخرا إلى جانب التحرك لحل أزمات بعض اللاعبين الذين هددوا بفسخ تعاقد بعد توجيه إنذارات رسمية خلال الفترة الماضية. انتهى ملخصنا. ما تنساش تعمل لايك لهذا الفيديو، اشترك في قناة مملكة الأهلي وفعل جرس التنبيهات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.